إني مغرم في هواك. معربليت الحبيبة إني مغرم في هواك، والقلب حزين عليك وباكي، فلا تحسبي أني لغيرك عاشق، فهو حق ربي ما عشقت سواك. أنا لو خيروني بين أهلي والهوى، أنا لو خيروني بين أهلي والهوى لتركت أهلي واتبعت ذكرى هواك. حضرات السادة الأفاضل، حضرات السادة الضيوف، أسعد الله مساءكم جميعا، وأهلا وسهلا بكم في مدينة المعشوقة بدعوة من عيون الأخ عبد السلام أبو عارف. أتينا ولبينا هذه الدعوة الكريمة، وذلك لنحتفل وإياكم بمناسبة زفاف عريسنا الغندور وزينة العرسان العريس بالصلاة على سيدنا محمد عارف عبد السلام الزين. وإن شاء الله ألف ألف مبروك. سامحونا زقفة للعريس يا شباب. وابتهاجا إلى أفراح آل الزين، يلا حيكم تحية وباقة ورد إلى جميع الحضور بدون استثناء. تحيي لكم هذه الأمسية الغناء أقوى فرقة موسيقية في تركيا، فرقة ومؤسسة النجوم بإدارة الملحن والموسيقار عبد المجلاوي أبو الليث. قام بتصوير هذا الحفل وعلى أحدث كاميرات الفيديو الفور كي المحمولة وحدة الحب للتصوير المرئي بإدارة المخرج التلفزيوني باسل برهوم. شكر خاص إلى ضباط الإيقاع الأخ باسل حيص والأخ محمد سبيع. يحيي لنا ولكم هذا الحفل الفني الساهر طربا الفنان أحمد الأحمد أبو الصقر، والنجم المتألق دائما عماد المجلاوي أبو عبدو. أجمل ساعات الطرب نقضيها وإياكم، والفنان الأول الأستاذ عماد المجلاوي أبو عبدو فليتفضل مشكورا. شكر خاص إلى عريف الحفل صبحي أبو عارف. أيضا كما يشاركنا الفنان محمد السلطان. كل الشكر إلى الكاميرات المحمولة بإدارة استوديو الأمل لصاحبها أسامة قجام، واستوديو صوت الحب لصاحبها باسل البرهوم. نبقى وإياكم مع النجم العربي الفنان عماد المجلاوي. الله يسعد مساكم جميع، أهلا وسهلا بكم. مرحب بكل الضيوف بدون استثناء بدعوة من والد العريس أخونا أبو عارف السيد عبد السلام. مرحب بكل الضيوف، أهلنا وتاج راسنا وأحبابنا أهالي معربليت، بيرحبوا بكل الضيوف، كل المشاركين بهذا الحفر. أهلا وسهلا بكم. نحن وأنتم نقول ألف مبروك للعرسان، ولكم تحياتي وأهلي. نرجو منكم المشاركة وأحلى زف على عيون أحلى عريس عارف. نحن وجمهورنا بنقول مبروك يا عارف، وإن شاء الله بتكون ليلة سعيدة وجودكم، وبنكون عند حسب ظنكم. أهلا وسهلا بكل الضيوف. Thank. عبد السلام الزين على حفلة عارف عزم لي. يا ولي يا عمي عبد السلام الزين على حفلة عارف يا والله عزم لي عزم لي يا جيت مشيل ضعوني عزم لي. إله العرش، إله العرش، والله لا بيت عريسنا عارف عز ملي وتجعل خلفته كليتها شبايا. غزال المدينة يلي جيت عارف، غزال المدينة يلي جيت يا والله عارف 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 محبتك جوا القلب عارف. غزال اللي بالمدينة يلي جيت عارف عارف انك غالي على القلب عارف. والله يا والد العريس يا عبد السلام يا ابو عارف، ابن يا عبد السلام الزين يا ابو عارف، اتينا لنهني للعريس عارف زغرودي والف مبروك للحبايب. أتينا دياركم يا عبد السلام الزين يا والله لنهني للعريس عارف، ألف مبروك يا ابن الطيان. يلوني جسمر يلوني جسمر ذبحتيني حليوة، يلوني جسمر الرقبة مرمر، الرقبة مرمر، الوجه طفحات نور والرقبة مرمر. أهلا وسهلا بالحبيب والأخ الغالي الفنان أحمد الأحمد، منور النجم الكبير حبيب القلب وحبيب الجماهير. والفنان الكبير احمد احمد، كل الترحاب بعيونك يا ابو صقر. والله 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 والله. هاي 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 هاي. إيه إيه. يلوني جزمر، يلوني جزمر، يلوني جزمر، يلوني جزمر، ذبحتيني يا حلوة، يلوني جزمر، ذبحتيني يا ولي، يلوني جزمر، الرقبة مرمر، الرقبة مرمر، الرقبة مرمر، الرقبة مرمر، الواد طفحات نور والرقبة مرمر، الواد طفحات نور الرقبة مرمر، داخل الله ويحلي ورد عليا، طلق عيونك يرميني بالروسية. داخل الله ويحلي ورد عليا، طلق عيونك يرمينا بالروسية. ساحرتينا بجمالك يا نيالي، روحي بترخص كرمالك يا عيني. نظرات عيونك، نظرات عيونك يرموا حمام الطاير، نظرات عيونك ما عش من دونك، ما عش من دونك، انت بغلط الروح، ما عش من دونك، داخل الله ويحلي ورد علي، سحر عيونك يرمينا بالروسية. داخل الله ويحلي ورد علي، طلق عيونك يرمينا بالروسية. سحرتينا بجمالك يا نيالي، روح ترخص كرمالك يا عينيا. يلا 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 يلا. لك قاصر، وش ولعك يا قليبه من دمرت الخواصر، وش ولعك يا قليبه موسى الهادي الغالي. ابو سلطان يا الغالي، احلى عريس، مبروك ان شاء الله مبروك. عيونك يا عبد السلام يا ابو عارف. مبروك يا عارف مبروك، عيش ايام السعيده يا العارس، مبروك عيش ايام السعيده، مد عينين مبروك وابني حياة جديده، رد الفين مبروك وابني حياة جديده. اهلا وسهلا بشباب الريحاني، اهلا وسهلا بعيون شباب الريحاني والباشقان، شباب تركيا، اهلا وسهلا بحضوركم. اهلا وسهلا بعيون ابو واحد وضيوف المنورين. عبد السلام وصبحي انت العزيز الغالي، عبد السلام وصبحي انت العزيز الغالي، يا ذبحتني بعيونك يا بعيون القتالي، ذبحتني بعيونك يا ابو عيون القتالي. اهلا وسهلا بالشباب الريحاني، شباب تركيا اهلا وسهلا بحضورهم، شباب الريحاني اهلا وسهلا بكل الضيوف. ابو حنا الملك اهلا وسهلا بضيوفه، اهلا وسهلا بعيون ابو حنا وشباب الريحاني. كمان ما صار لعيون شباب الريحاني وعيونك يا ابو حنا خصنص. التحيه لعيون شباب الريحاني واهلا وسهلا بحضورهم. يا هلا. يلي بحبك يلي بحبك يلي بحبك، يلي بحبك هالقلب يا والله بلعت بلعت وجنات من دمع العين عغيابك بليت. اسمع التازة اسمع. يلي حبك للقلب يا والبلات بلات. من دموعي للوجنات عغيابك بلات. يا والله سلام الله سلام الله سلام الله عيا شعبك معار. يا ولي يا عم سلام الله على شعبك يا معار بليات، كرام وطيبين من الاطيار. اسمع، هالبيت بيسوى 100,000 ليرة تركي. يا شباب التحيات مالي لأهل الفرح، لما تقولوا هالبيت عم يسمعوا بشان يعني هالبيت بيسوى 100,000 ليرة تركي. قبل البيت تحية خص نص لعيون راتب أبو حبيب وطاولته المنورة الطويل، والله اللي خلق محمد الطويل، أحمد الطويل، أبو محمد ما صار، لعيون الله اللي خلق أحمد الطويل أبو محمد وطاولته المنورة. ولاد حسن الحميد علم الفراش، آل محمود علم الفراش، آل الزين جميعا، وشكرا لذوقك. اسمع يا أبو عارف، ب$100. $100 نحن أبو عارف لكل شيء حضر هذا الفرح. لكل الضيوف، كل المسافرين، اهلا وسهلا بكم ومبروك ان شاء الله. زوغ العليا تحطها بايدك، لا لا لا. يا عزيز الروح يا عزيز الروح، يا عزيز الروح، يا عزيز الروح، انت على القلب حبيب حبيب، لكن حابب اعرف نواياك حبيب. يا ولي يا عم، تحياتي لاهل معربليت وعيون احمد الطويل وراتب حايب وحبيب، يا مثل الزهر ما فاق العشايا. أهالي معربليت، كل الضيوف، أهلا وسهلا بكم. يتفضلوا على الدبكة بناء على طلب أهل الفرح. عيون أغلى الغالي أبو حبيب، أحلى أبو محمد، عيون شباب بيت قيدوحة، بيت محمود، علي المحمود، أهلا وسهلا بكم. تفضلوا على الدبكة، أهلا وسهلا. التحية عيونك يا احسان يا ابو محمد حبيبي، تحية ذوق لعيونك خي احسان، اهلا وسهلا بحضورك. يلا ابو يلا. اسمع يا ابو عارف، يلي كنت شاغل للفكر يا ابو عارف، يلي كنت شاغل فكره، يا والله وبالي يا وبالي، ترى القلب ميت عفراقك بالي. يا خلق الله صبح ابو عارف، يا خلق الله صبح ابو عارف ملك التجار بالجديد، يا والله وبالي بول البازار بنرجع عنوان الحبايب. لمن على الطويل الولف تلفن، لمن على احمد الطويل الولف يا ولا تلفايان، عرفته من صدى الصوت تلفان. والله يا احمد الاحمد انا ضليت صيح العب. يا خي احمد الاحمد انا ضليت صيح العب، تلفن رماني على المهالك والعدايا. يلا ابو يلا. أجمل تحية، تحية ذوق راعي الأول أحمد الطويل أبو محمد لعيون العريس، وادي العريس، عمام العريس، التحية ما صار أحمد الطويل أبو محمد عيون صبحي أبو عارف خصنص، وتحية أحمد الطويل لعين عيون بيت إسماعيل علم الفراش. أبو عمر إسماعيل خصنص، وتحية لعيون عيون ياسر احنا أبو حسن، عيون أحلى أبو سطيف ما صار. إلى شباب كفر روما فردا فردا من عيون أحمد طويل، وما صار لعيون أهالي ريحة فردا فردا. التحية إلى أهل جوزف وكل شيء أتى من جوزف وكل الضيوف. التحية من عيون أحمد الطويل لعيون الله اللي خلق عماد مجلاوي، تحية من عماد مجلاوي لعيون أحمد الطويل وضيوفه المنورين، وتحية لعيون فرقة المجلاوي خاصة صاية لك يا عبدو. شكرا لعيون أحمد طويل على هذه التحية، يا هلا. يلا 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 ما صار راتب أبو حبيب العيون العريس، واد العريس، عمام العريس، خوال العريس، ما صار. لعيونك يا صبحي يا ابو عارف خصنص شيخ التجار، وما صار لعيون راتب ابو حبيب بيت اسماعيل جميعا. تحية من راتب ابو حبيب وما صار. الى بيت قيدوحة علم الفراش، والى اهالي كفر فردا فردا. تحية الى شعب اريحا واهالي اريحا رجال الذوق وشكرا. عيون تحية من عيونك يا مالك يا ابو محمد، وعيونك يا ابو رائد خصنص، وعيون ابو وائل الملك. احلى عمر ابو وائل. تحية من احلى ابو حبيب راتب ابو حبيب لعيون الله اللي خلق عماد مجلاوي. تحية لعيون عبد مجلاوي والفرقة الموسيقية. شكرا لذوقك يا ابو حبيب يا هلا. ما صار لعيون احلى احمد قلط خصنص، وشكرا على هذه التحية يا هلا. تحية لعيون احمد الطويل ابو محمد، الله اللي خلق راتب ابو حبيب وما صار. لعيون احلى مالك ابو محمد. تحية الى بيت المصطاوي جميعا، وتحية الى جمع السعيد وحواء عيون العريس والد العريس. ما صار من عيون احلى راتب ابو حبيب. الى بيت الزين علم الفراش خص نص لعيونك يا يزن يا ابو محسن يا هلا. شكرا لذوقك يا ابو حبيب على هذه التحية يا هلا. تحية عيون احلى ياسر احلى ابو حسن غياث ابو حسن، لعيون العريس والد العريس عمام العريس كل الضيوف. شكرا لذوقك يا ابو حسن. ما صار. تحية من راتب ابو حبيبي لنسباته كلهم. مؤيد الزين خص نص يا هلا بيكم. وعيون عماد مجلاوي يا هلا. تحية ب 100 دولار حبيب ابو قيصر، لعيون العريس اهالي بيت الزين، بيت قيدوحة علم الفراش، بيت اسماعيل الخال ابو وائل خصنص وطاولته المنورة، لعيون عبد المالك وعيون راعي الاول، عيون عمي احمد، بيت العيود علم الفراش، خص نص الى اولادي الكرام، بيت الخطيب جميعا، بيت المسطاوي. تحية لبيت المسطاوي بالاجمع والصف العامر، وشكرا لذوقك على هذه التحية يا هلا. يلا ابو يلا. تحية عبد ابو سطيف لعيون العريس والد العريس. عبد ابو سطيف يحيي شباب كفر روما فردا فردا. تحية من احلى ابو سطيف الى احمد طويل ابو محمد، راتب ابو حبيب خصنص، جوز خالته احلى مالك ابو محمد. تحية كل الحضور وشكرا على التحية. تحية العريس والد العريس، عمام العريس، خوال العريس. تحية إلى بيت الزين علم الفراش. التحية لعيونك يا ابو حبيب خصنص. اخوتي الكرام يا هلا، عيونك احمد طويل راعي الاول، مالك ابو محمد. التحية ما صار لعيون مالك ابو محمد، لعيونك يا اسعد يا ابو محمد، اسعد ابو محمد خصنص. تحية من هين لسوريا لعيونك يا ابو حدو خصنص، وما صار لعيون ابو حدو، احلى ابو حدو، ابو حدو، الله اللي خلق ابو حدو، وما صار لعيونك يا ابو حدو خصنص، ابو حدو ما صار، كمان ابو حدو وما صار، ابو حدو لعيون ابو حدو، العم ابو حدو خصنص، وما صار لعيونك يا ابو حدو خصنص، عيون العم ابو حدو، كمان ابو حدو لكل الحضور. التحية خاصة لعيون الله اللي خلق عماد مجلاوي، تحية لذوقك. تحية مني لأبو حدو خص نص الصف العامر، تحية ذوق لعيون العريس واد العريس، خوال العريس علي الزين، آل الزين. تحية لعيون راتب أبو حبيب، آل قيدوحة جميعا. عيون راتب أبو حبيب، عيون أحمد الطويل محمد، آل قيدوحة جميعا. كافة حضور وشكرا لذوقك. هذه التحية يا أبو يلا. التحية لعيون جمعة جوج، لعيون جمعة جوج. التحية لعيون أبو الليث، لعيون أحمد شحود. تحية من بيت شحود، حمالة بيت شحود، إلى شباب اللاذقية، جامع السعيد وما حواه والعرسان، وألف مبروك إن شاء الله ويا هلا. هلا هلا. والله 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 والله. يا بسطيف. هاي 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 هاي. والله والله والله. يا ابو حبيب، هلا هلا. هاي هاي هاي. وين الفخسة، وين الفخسة، وين؟ التحية لعيون راعي الأول الطويل أبو محمد، عيونك يا راتب يا أبو حبيب وشعب معربلي المحبة بعيون العريس عارف وكل ضيوف يا هلا. تسعة. ربيتك صغيرون يا الغالي مدلل، انت ضوى العيون ليش عني مبتسم. اللي طايح بالبيت واعطيني شيلي لك يا ابو شعر الحرير، انا داخل. والله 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 والله. ربيتك صغيرون يا الغالي يا مدلل، انت ضوى العيون ليش عني مبتسم. احلى ابو حبيب. اها كيف يا شباب؟ شد شد هاي هاي هاي. على ابوي على على. والله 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 والله. ها ها ها. اهلا وسهلا بعيونك يا التحية عيون راعي الاول، عيونك يا عمر ابو راتب، الصف العامر جميع، عيون احمد طويل، عيون احمد جلط، وبس خاص نصر الضيوف. اهلا وسهلا، شكرا لذوقك. تحية من راعي الاول مردودة، عيون عمر ابو راتب، لعيون حبيب ابو قيصر وما صار، حبيب ابو قيصر، حبيب ابو قيصر، صف العامر وشكرا. التحية ب1000 دولار عيون ابو محمد خالد الشحود، الله اللي خلق خالد الشحود، احلى ابو الليث شحود، الله اللي خلق ابو الياس، عيون ابو الليث شحود، الله وابو الليث، عيون العريس وابو العريس، يوسف ارناؤوط، يوسف ارماس، يوسف ارماك، جمعة كوك، عيون احمد باير، اهالي معربليت، اهالي كفر روما، مروان يعنونك يا مروان يا ابو بسام، احلى احمد ابو سطيف، وتحية خاصة نص عيون احلى ابو محمد خالد الشحود، وعيون جميع الحضور، وتحية من الحضور لذوقك. الله وابو الليث، ابو الليث الشحود، التحية ب1000 دولار. شعب اللاذقية الحبيب يا هلا، شكرا لذوقك هذه التحية يا هلا. يلا ابو يلا. مصطفى ابو حسام خصنص. يلا ابو يلا، علي علي علي. يلا ابو يلا شعل. اسمع اسمع اسمع. سافر لبعيد يا يما، سافر لبعيد، ما عد بشوفه بالبرة وهمه بزياد. سافر لبعيد يا يما، سافر لبعيد، ما عد بشوفه بالبرة وهمه بزياد. غايب يومين يا والله، غايب يومين، يمكن سنتين يا روحي، يمكن سنتين. والصبر منين يا اهل الله، والصبر منين؟ عفراق حبايب يا قلب والدمع يزيد. سافر وراح يا يما، سافر وراح، القلب جراح يا ابن امي مليان جراح. قربك يا سمار ترجم بيضيع الصباح، وتهل الفرحة من عيني كل. مورا.